قدامك ده شكله هادي، المية ساكنة ولا في أي حاجة بتتحرك. الخشبة اللي عدت جنبك من شوية دي مش خشبة، دي تمساح واقف ساكن بس صاحي ومركز ومستني اللحظة اللي انت تقرب فيها منه. التمساح مش بيهجم بطريقة عشوائية، هو بيستنى الغلطة، وأول ما تحصل الموضوع بيخلص في ثواني. انت هنا في كيف تنجو، بس النجاة مش وعد. التمساح أيوة شكله هادي، لكن حواسه شغالة بأعلى درجة، بيشوف ويسمع ويشم أحسن مما تتخيل، ويقدر يفضل تحت المية أكتر من ساعة من غير أي نفس. وعشان كده هو واحد من أخطر المفترسات في أفريقيا. تمساح النيل من أخطر الحيوانات اللي عايشة في نهر النيل، وتسبب في موت عدد ضخم من الحيوانات وأكتر من أغلب المفترسات التانية ما عدا الأسود وفرس النهر. العالم كله في حوالي 23 نوع من التماسيح، بس في 7 منهم خطيرين على الإنسان. والمشكلة إن اللي قدامك دلوقتي واحد من ال7 دول، وكمان شكله جعان. التمساح مش كائن صغير، ممكن يوصل وزنه لأكتر من 900 كيلو، وطوله يقرب من 6 متر، وكمان بيعوم بسرعة عالية، وحتى على اليابسة بيعرف يجري بسرعة مش زي ما انت متخيل. ولو حصل وهتجري، اجري في خط مستقيم وما تلفش. لو التمساح قرب منك ما تفكرش كتير، اهرب، واهم هدف هو عينيه. عين التمساح اضعف نقطة عنده، واي ضربة فيها بتوجعه جدا. لو معاك اي حاجة في ايدك استعملها، ولو لأ استعمل صوابعك واضرب بكل قوتك. ولو قدرت توصل لمناخيره او ودانه فده ممكن يربكه. ولو حصل الأسوأ وجزء من جسمك دخل في بقه، ففي جلدة جوه بقه بتقفل في آخر الزور. لو ضربتها جامد المية هتدخل جواه وساعتها يبدأ يتخنق. في اللحظات دي كل ثانية بتفرق، وأي تردد ممكن ينهي كل حاجة. وأكتر غلطة ممكن تعملها إنك تحاول تفتح بقه. لو فكه قفل مفيش قوة في الدنيا هتعرف تفتحها. فك التمساح قوته 5000 رطل ضغط، يعني لما يقفل مفيش حد يعرف يفتحه. عضة تكسر العظم في ثواني. فما تضيعش طاقتك ومجهودك في حاجة ملهاش فايدة. أول ما يمسكك هيهزك بعنف، مش علشان ياكلك لكن علشان يظبطك الأول، وبعدين يزقك ناحية زوره. ولو سحبك للمية استعد لحركة مرعبة جدا اسمها لفة الموت. في اللحظة دي احبس نفسك ولف مع التمساح وفي نفس الاتجاه، وما تعاندهوش. شوية الحركات اللي انت هتعملها دي هتقلل خطر الحركة اللي هو يعملها فيك، يعني هتقلل ان دراعك او رجلك او الجزء اللي جوه بقه انه يتقطع. التمساح بيعمل كده علشان يغرق الفريسة ويقطع اي جزء زيادة، لانه ما بيعرفش يمضغ، هو بيبلع على طول. لفة الموت دي بتتعبه وبيحتاج يهدى شوية قبل ما يحاول تاني. ولو حسيته انه وقف دي فرصتك، حاول اضرب فيه تاني واهرب منه. اما بقى لو الهجوم حصل وانت كنت على اليابسة، اوعى تسيبه يسحبك للمية. امسك في اي حاجة قريبة منك، سواء بقى كانت شجرة، حجر كبير، اي حاجة تثبتك في مكانك، لان تحت المية التمساح بيكون في بيته، وهناك هيغرقك بهدوء ومن غير استعجال. حاول تعمل صوت عالي وتخلي اي حد قريب منك ياخد باله. وجود ناس حواليك ممكن يخليه يخاف ويسيبك ويمشي. خد بالك، التمساح حيوان قديم جدا عايش من ملايين السنين، وغريزته في الصيد قوية جدا. هو ممكن يفضل مستني على ضفة المية بالساعات وفجأة يهجم على فريسة مش واخدة بالها. فانت بقى خد حذرك وما تدهوش الفرصة دي. ولو ربنا نجاك افتكر اللايك واشترك معانا في كيف تنجو.